أهلًا بيكم في فيديو جديد ظريف كده وخفيف إن شاء الله هيعجبكم، وإن أنتِ لو نفذتيه كمان هتحسي بمتعة جميلة زي ما أنا استمتعت وأنا باصور الفيديو ده. أهلًا بيكم أنا توتي ودي قناتي، لو أول مرة بتشوفيني فعلي الجرس عشان يوصلِك كل إشعار جديد بكل وصفة جديدة باعملها في قناتي، ولو عجبِك الفيديو اعملي له لايك وشيّريه عشان الكل يستفيد. أول طريقة معايا للتزيين سهلة جدًا وبسيطة جدًا، جدًا، جبت الخيارة قطعتها دواير وكل دايرة قسمتها بالنُص، فبقت نُص دايرة زي ما أنتم شايفين كده حطيتها على حرف الطبق، بعد كده هتحطي جوّه بقى أي مكون أنتِ هتقدّميه، سواء كان رز أو سلطة أو لحوم أو حتى عاملة كفتة، يعني أي طبخة أنتِ طابخاها بس ما يكونش فيها سوايل، الرسمة دي أو الشكل ده هيبقى حلو أوي. عايزة أعلّمكم كمان إزاي تعملوا فراشة بنفس الدواير أو أنصاف الدواير اللي إحنا قسّمناها مع بعض، بتجيبي نُصّين ويكونوا قد بعض بالتساوي وبتحطّيهم عكس بعض زي ما أنا عملت كده، وبعد كده بتاخدي أجزاء صغيّرة من حرف الخيارة الجزء الأخضر علشان تعملي اللي هي الأجزاء بتاعة الفراشة، مش عارفة اسمها إيه، اكتبوا لي في التعليقات. طريقة سهلة جدًا وبتدّيكِ شكل فراشة وحلوة أوي، ممكن تحطّيها في حرف الطبق أو لو أنتِ عاملة طبق سلطة بتحطّيها في أركان الطبق، لو طبق مربّع بالذات هيدّيه شكل حلو أوي. شايفين حاجات بسيطة جدًا عملنا أشكال جميلة، شكلين وعملتهم بكل سهولة. هنعمل مع بعض شكل كمان، أنا هاعمل مش هاقول لكم إيه، اتفرّجوا أنا باعمل إيه وهتتفاجئوا في النهاية الشكل بسيط جدًا وحلو جدًا، جدًا. أخدت الخيارة قطعتها بالورب من الجزء ده من الجزء الأولاني ومن الجزء الأخراني، وبعد كده شِلت الزوايد، فبقى عندي قطعتين بيضاويتين. بُصّوا عطتني شكل القلب، بس الجزء بتاع التشكيل القلب ده الكاميرا كانت واقفة، فأنا هاعيده معاكم تاني. بُصّوا أنا قطعت الخيارة بالورب، وهاقطّع جزئين قد بعض بالضبط، ما تبقاش قطعة الخيار مدوّرة، تبقى بيضاوية زي ما أنتم شايفين كده، وبتيجي على الحرف بتقطعي قطعة بالورب، وعلى الحرف التاني بتقطعي قطعة بالورب، بعد كده هتضميهم لبعض، فبكل سهولة هيدّيكِ شكل القلب. الأشكال اللي أنا باعملها في الفيديو ده مش ضروري بس تزيّني بيها أطباق الأكل، ممكن كمان لو بتقدّمي جبنة تقطّعي الخيار بنفس الطريقة هيدّيكِ شكل حلو ويفتح النِفس. شكل القلب كمان كل ما الخيارة هتكون رفيّعة كل ما القلب هيظهر أكتر، يعني عندي هنا القلب يعني إيه مدوّر شوية، واخد راحته، قلب واخد راحته. هنعمل شكل كمان، بُصّوا أنا قطعت دايرة وهاجوّفها من النُص. طبعًا كل الأجزاء اللي بتطلع من الخيار وقت التقطيع دي هتقطّعيها وتعمليها سلطة، مش هتترمى خالص. بدأت كده بعد كده أقطّع دواير، بس دواير رفيّعة جدًا، تكاد تكون شفّافة، عشان تبقى سهلة في التشكيل بعد كده. بُصّوا أخدت أنصاف الخيار وبقيت ألفّها حوالين بعض عشان آخُد شكل الوردة. بعد كده حطيتها في قطعة الخيار اللي أنا جوّفتها. قطعة الخيار دي هي اللي هتمسك لي الوردة بحيث إنها ما تفُكِّش. بُصّوا هي فكِّت منّي لإن الخيار كان طازة جدًا، فكان إيه، قاسي شوية. فبدأت أحطها واحدة عكس واحدة، فأعطتني شكل الوردة الجميلة اللي أنتم شايفينها دي. فكرة كمان بس دي بالطماطم بقى، قشّرت الطماطم زي ما بنقشّر البرتقان.
طبعا انتوا عارفين انا هعمل ايه، دي الوصفة المعتادة او التزيين المعتاد ده بالطماطم. عملت وردة، يعني انتي بتقشريها زي البرتقانة وبعدين بتلفيها حوالين بعض فبتديكي شكل وردة. بصوا بقى، خدت قطعة كده من الخيار المدورة، قسمتها بالنص وهيبقى هما دول فروع الوردة. اظن مفيش اسهل من كده لو انتي بتحبي تزيني الاطباق. افكار سهلة وبسيطة وهتنفذيها بكل سهولة. ما تنسوش بقى تبقوا تكتبوا لي في التعليقات انه شكل عجبكم اكتر حاجة. الشكل ده سهل جدا جدا برضو، لو انت عايزة تعملي وردة تانية بشكل مختلف، خدي كده قطعة من الخيار وقطعي منها قطع طولية، خليها مجوفة شوية. بصوا خطوط طولية كده بس ايه مجوفة شوية. شايفين؟ بعد كده ابتدي قطعي قطعة الخيار دي دواير. حابة بقى دواير تخينة شوية أو رفيعة شوية زي ما انت عايزة، هتديكي شكل تاني من الوردات بتاعة الخيار. لو الوردة اللي أنا عملتها الأولانية دي اللي هي جوه بعض دي صعبة عليكي، ممكن تعمليها بالشكل ده، هتبقى سهلة جدا جدا وهتدي شكل جميل برضه. شايفين بكل سهولة؟ عملت حوالي كده اتنين تلاتة أربعة خمسة ست أشكال من الخيار. انت اختاري بقى الشكل المناسب ليكي للطبق اللي انت هتقدميه. لو كنت هتزيني حرف الطبق او هتحطي مثلا بولة رز، يبقى انسب حاجة الوردة. يا اما اي وردة بقى من اللي انا عملتهم، يا اما الوردة اللي بالطماطم اللي ليها فروع بالخيار، يا اما الوردة اللي هي جوه بعض دي اللي شكلها جميل دي، يا اما الوردة التانية اللي هي عبارة عن دواير دي. زيني بقى وابدعي في اطباقك، اشكال سهلة وبسيطة مش هتاخد وقت معاكي خالص وهتنفذيها بكل سهولة. ما تنسوش لو عجبكم فيديو النهاردة تشيروه لاصحابكم وادعوا لي كمان دعوة حلوة. دي الاشكال اللي انا عملتها، ده اول طبق. زي ما انتم شايفين كده حطيت انصاف من الدواير على الحرف، وده القلب اللي عملناه، ودي الفراشة اللي عملناها بكل سهولة. شايفين هنا الفراشة واضحة لان انا قربت عليها قوي عشان تشوفوها. القلب حلو قوي جميل. الوردة دي شكلها تحفة جدا. وردة الطماطم مفيش اسهل منها وعملت لها فروع بالخيار. وده شكل تاني من الورد اللي هو الدوائر المسطحة. مجرد ان انتي خططتي الخيارة بالسكينة بس خليتي الخطوط دي بارزة لجوه شوية عشان لما تقطعي تديكي شكل الورد. ربنا يحسن ما بين ايديكم وتعملوا احلى مني كمان. يا رب فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وعجبكم، وتكون افكاري اللي انا بقدمها لكم بتنال اعجابكم. عايزة اقول لكم ان الفيديو اللي قبل دوت انا كنت عاملة عجينة الليمون، العجينة السحرية حلوة جدا في تنظيف كل حاجة في البيت، بتلمع الازاز، بتلمع الحوض الاستانلس، بتلمع الكوبايات جدا. لو الكوبايات عندك مطوسة شوية هسيبه لكم في اول تعليق مثبت. فيديو حلو جدا، اتمنى تشوفوه وتشيروه لاصحابكم عشان الفايدة تعم. ده فيديو النهاردة، فيديو كده ظريف وخفيف وفرفوش، اتمنى يكون نال اعجابكم. ما تنسوش بقى تكتبوا لي في التعليقات انه شكل من الاشكال عجبكم اكتر حاجة، واكتبوا لي برضو في التعليقات تحبوا الفيديو الجاي اعمل لكم وصفة تنظيف المنظف يعني، ولا اعمل لكم حاجة حلوة كيكة بقى جلاش، يعني اي وصفة انتوا بتحبوها، ولا اعمل لكم رز بلبن. لو عايزين الرز بلبن اكتبوا لي في التعليقات وهنزلها لكم الفيديو الجاي بطريقة سهلة وبسيطة وكريمي وطعمه تحفة وخطير وبإمكانيات بسيطة جدا. شايفين بقى؟ انا هوريكم هنا الاشكال من قريب. ده شكل القلب، قلب جميل زي قلوبكم الحلوة. ايوه انتي قلبك زي الفل، حطي بقى تعليق. دي الفراشة،
انا حطيتهم على طبق يكون غامق شوية علشان تشوفوا الاشكال بوضوح اكتر. الفراشة سهلة جدا، دايرتين عكس بعض او نص دايرة عكس بعض وفرعين كده. انا هسميها شنبات بس انا مش عارفة اسمها ايه، اكتبوا لي بقى في التعليقات. الوردة دي شكلها حلو جدا جدا، ولو ما عرفتيش تلفيها حوالين بعض حطيها قطعة قطعة جوه الدايرة اللي احنا جوفناها. تزيين الأطباق بيدي شكل حلو قوي وبيفتح النفس. لو بتقدمي الأكل للأطفال أو لضيوف تبقى حاجة مميزة بتميزك انتي في تقديم الأكل. أنا جبت لكم يعني أكتر حاجة موجودة في المطبخ أو في تلاجتك، وفي نفس الوقت هتديكي أشكال كتير وأشكال حلوة. وحتى لو ما زينتيش بيهم أطباق الأكل أو سفرتك مثلا، ممكن تقطعيهم بالأشكال الحلوة دي لأولادك أو حتى مع سندوتشات الجبنة. طريقة جديدة ومختلفة لتقديم الخيار. أتمنى فيديو النهاردة يكون نال إعجابكم، وانتظروني في فيديوهات جاية كتير حلوة زي ما انتوا دايما متعودين مع مطبخ توتي. ربنا يسعدكم ويسعد قلوبكم وتشوفوا الخير كله والفرح. دعوة بظهر الغيب ليكم، وادعوا لي انتوا كمان دعوة بظهر الغيب. ربنا يستجيب مننا ومنكم. مولد النبي قرب، كل سنة وانتوا طيبين كل متابعيني. ولو أول مرة بتشوفيني برضو كل سنة وانتي طيبة، نورتيني ونورتي قناتي. شايفين الأشكال شكلها حلو قوي، بسيط جدا وما خدتش وقت خالص. أتمنى تجربوه.